السلام عليكم ورحمة الله. الخوت اليوم غنتكلمو على مسألة ديال أغلبية ديال الناس يقولك البال طلع، البعض زاد في الثمن، ولكن ما عارفينش شنو هو السبب. اليوم غنطرقو لهاد المسألة هادي وغنقولو شنو هو السبب بالضبط علاش البال طلع. البال طلع الخوت لحقاش المدة هادي قبل الكوفيد كان الأغلبية الناس كيدخلوا البال بطريقة غير قانونية، باش نكونوا واضحين، على شكل التهريب. ولكن من كوفيد لهنا تبدلت الأوضاع، تسدد سبتة ومليلية. دابا تيقولك سبتة ومليلية مسدودة والبال كيدخل، ما عرفتش الأغلبية ما عرفتش كيفاش الطريقة الخوت هي أن ولات الشركة في الناظور ديال البال هي قديمة غير ما معروفاش بزاف، معروفة عند البيع والشراية الناس اللي تيهبطوا الناظور، الأغلبية العامة اللي ما كيهبطوش الناظور ولا ما عندهمش علاقة بالناظور ما تعرفوش هاد المسألة. وكاينة شركة في الفنيدق اللي تفتحت غير مؤخرا، دابا حاليا ولات كتدخل السلعة على طريق الشركات. هاد الشركات اللي كتدخل عليهم السلعة كتدخل عليهم بشكل قانوني. عليها السلعة طلعت ولات عليها ضرائب، عليها جمارك، عليها بزاف المسائل القانونية، عليها السلعة طلعت. لهذا الخوت باش تعرفوا شنو كاين، ونتمنوا من الله يكون خير منا القدام ان شاء الله في هذا المجال هذا، باش تقاد الامور وتقاد الاوضاع. وبالنسبه للسلعه، اغلبيه الناس كيتصلوا بيا كيقولك بغينا مثلا واحد 10 بياسات او 15 بياسة او 20 بياسة. كنقول الناس تقدر في المدن، في المدن القريبة تقدر تاخد هاد العدد هذا من عند البيع والشراية. اما الناس اللي مثلا في كاستياخو او في الناظور، حيت دابا الاغلبية ما كيعرفش الناس اللي يلاه بادين، اللي يلاه قالوا بسم الله في الدومين، ما عارفينش منين نجيبو البال. كاين جوج اماكن اللي هما المركز ديال البال، كاين ناظور وكاين كاستياخو. كاين هاد الجوج هما اللي كيوزعوا على المغرب كامل، هادو هما المنبع، باش تكونوا عارفين بعدا هاد النقطة هادي. بالنسبة كما قلنا للناس اللي كيطلبوا واحد العدد قليل، راه ما غاديش تلقاه في هاد الاماكن هادو، حيت هاد الناس هادو مثلا ديال الفنيدق او ديال الناظور كيبيعوا الكونتيتي، ما كيبيعوش بواحد العدد اللي هو قليل. اقل كونتيتي تقدر دي من عندهم هو دي 100 بياسة للفوق. حيت بزاف الناس كيتصلوا بيا كيقول لي مثلا بغيت نهبط الناظور او كاستياخو ولكن ما عندوش فكرة. انا كنحاول نشرح لكم باش حتى البنادم بغا يطلع يعرف راسو شنو كيدير. كتمشي كتجيب الكونتيتي، اللي كنتي غادي تمشي راه خاصك دير معاك راس المال. اقل الايمان خاصك دي معاك واحد 10,000 درهم، هادي القليلة. 10,000 درهم، 20,000 درهم، 30,000 درهم، كاين اللي تيتقدا تا حتى 15,000 درهم. ما كاينش الناس كتلعب شوية كبير، فهمتوني الخوت؟ لهذا الناس اللي باغا تهبط خاصها دير معها راس مال كبير، ضروري كدير مع اغلبية الناس. دابا كنقول لك مثلا تيسولوني على السلعة، تتقول مثلا دايرة 60 درهم للكيلو في الناظور، ضروري كتزيد عليها ترونسبور. راه الترونسبور راه ما توصلكش بواحد القدر بسيط ولا هكا، راه كتزيد عليها. كل ما كان الكونتيتي كل ما كيتزيد الثمن. هذا موضوع واحد اخر، هذا ما نطرقولو من بعد. كاين شي امور اللي شويه فهمتوني، ما تقدرش تهدر في كلشي، حيت كاين شي امور اللي خاصك تهدر فيها وكاين شي امور ما نقدروش نهضروا فيها، فهمتي؟ الطرق ديال البيع والشرايه هادو هذا هو اللي كاين.
يعني اللي مهتم بالامر ويعني واقف على المساله راه نعطيوه يعني لي ديتاي ديال هاد المسائل هادو. اما باش تكون يعني العموم ما يمكنش، يعني هذا هو اللي كاين، باش نخليو ناس اخرين ياكلوا طريفة الخبز. ولهذا الخوت غير كنحاول يعني نبسط لكم هاد الامور هادي باش بنادم، حيت بزاف الناس كيعجبهم هاد المجال هذا وباغيين يتوكلوا على الله، والله يسهل على الجميع، حنا نتمنوا الخير للجميع. يعني بنادم وباغي يبدا، والاغلبيه ديال الناس اللي كنلاحظ باغا تيعيطوا لي بزاف الناس كيقولك باغي نبدا باغي نبدا، ولكن المشكل ديال الانسان هو ان الله يحسن العون. كاين بنادم اللي عنده واحد، كاين اللي عنده دابا راس المال، كاين دابا الدراري تعيطوا لي عندهم راس المال، ولكن شنو المشكل اللي عنده؟ هو ما عندوش يعني هذيك الشجاعه، يعني هذيك الدفعه الاولى ما عندوش، ما قادش عليها. وانا كنت نقول لكم الخوت اللي ما عندوش هذيك الدفعه وهذيك الشجاعه الاولى باش يديماري، راه ما عمرو غادي يزيد القدام في هاد الدومين. حيت لا بقيتي مدهشر وخايف راه ما غادي تزيد القدام. الا بغيتي تتقدى بالخصوص من الناظور او من كاستياخو غادي تشوف شي واحد حريفي. انا كنقولها لكم الخوت، تشوف شي واحد حريفي تقدر كاع تمشي. دابا نعطيكم غير مثال، يعني هكا تمشي مثلا، تتمشي كتقدى مثلا تقدى واحد، باش نهضروا بالعامة باش كلشي يفهمنا، تمشي تقدى مثلا واحد 4 المليون او 5، تقدر تمشي تاخد شي سلعة، وهاديك السلعة ما غاداش تخرجك انت كمبتدئ، ما تخرجكش. السيد راه غادي تا هو ما غاديش، يعني غتمشي غيتفاهم معاك يبيعها لك، راه ما غاداش تقدر تجيبها وما تخرجكش. ولكن الا مشى معاك واحد هريفي يعني وعارف الدومين وعارف شنو كاين، راه يمشي غادي يقدر يشوف هذيك 5 المليون او 4 المليون، غيشوفها غدا واش غادا تخرجك ولا لا. فهمتوني الخوت؟ كاين دراري حريفيه، انا دابا تنعرف بزاف دراري حريفيه تيكون مسكين ما مريح، جاتو ظروف ولا جاتو شي امور. كاين بزاف اي مدينه ضروري تلقى شي حريفي، تلقاه حريفي ولكن ما عندوش راس المال، سبحان الله. جاتو شي ظروف ولا جاتو، حيت البيع والشرا كيدور، مرة الفلوس دايرة، مرة راس المال موجود، مرة سبحان الله كتجي شي ظروف ولا شي أمور عائلية ولا شي حاجة بنادم كيطلب الفلوس. يعني فحال هادوك الناس يعني تتلقاهم في أي مدينة. فحال هداك السيد مثلا عاد تمشي تكلف له الترونسبور ديالو، تكلف له بالنهار وبالمساء ديالو، وغادي يمشي معاك ويقضي معاك الغرض. اللهم تعطيه هذيك البركة ويعاون بها هو راسو، وانت عاوتاني كتستافد. حيت دابا الاغلبيه ديال الناس شنو كيبغيو يديروا؟ كيبغيو يتعلموا فابور. باش نكونوا واضحين الخوت في هذا المجال هذا، في ماشي في هذا المجال، في اي مجالات الله، حتى يعني في الطبقه الشعبيه ديال حنا المغاربه، يعني كنبغيو نتعلموا. يعني كنهضر من راسي، ولكن انا خديت واحد الفكره انا بغيت نوصلها لكم الخوت. يعني ما كاينش شي حاجه فابور. باغي تتعلم، باغي تستافد، باغي تختصر عليك الوقت، خاصك تأدي الواجب. الا بغيتي تتعلم فابور راه تاكل العصا. جوج حوايج، يا اما غادي تاكل العصا، يا اما غادي تأدي الواجب وتجي واقف على رجليك. اللهم نأدي انا الواجب ونجي واقف على رجليا. انا كنهضر على راسي دابا حاليا، اما من شحال هادي كانت عندي هاد الفكره، يعني ما كنتش تنبغي يعني يعني نخلص ولا كون نتعلم بالفلوس، ولكن يعني وصلت لواحد المسألة، يعني اي حاجه خاصك تأدي عليها الواجب. يعني مكاينش شي حاجه فابور، مكاينش شي حاجه فابور. يعني في هذا الزمان هذا مكاينش شي حاجه فابور، وماشي عيب. يعني بنادم كتأدي معاه الواجب وكيأدي معاك الواجب، سيرفيس بار سيرفيس، هذا هو اللي كاين. غير بنادم خاصها تدخل عندنا الثقافه للراس. يعني راه مكاينش شي حاجه فابور، غتبيع وتشري. شتي تمشي النهار الاول، غير باش تعرفوا واحد القضيه الخوت، تمشيو النهار الاول وتتقدى وتأدي الواجب شي واحد مثلا يمشي معاك مثلا، وتأدي له الواجب وتخلص عليه وتجيب السلعة وتبيعها وتجي واقف على رجليك. مثلا خسرتي 5 المليون وربحتي 5 المليون، راك رابح ما خاسرش. راه باش دير اول تجربة وتجي تدخل راس مالك راك رابح، عارف راسك راك ربحتي في التجارة، راك ما خسرتيش. راه باش يقول مثلا انا راه غادي نمشي اول مره وغادي ندير التجاره وغادي ندخل راس المال ديالي وخاصني نربح، راه ما غاديش تربح. وخاصكم تعرفوا واحد القضيه،
راه بزاف الناس غالقين فيها، كيقول مثلا غنمشي غنتقدا مثلا غنتقدا واحد 10,000 درهم مليون مثلا، غنجيبها غنبيعها وغنمشي نجيب السلعة. راه معمرك غادي تبيع هاديك 10,000 درهم كلها، راه كتمشي كتبيع منه واحد 7,000 درهم ولا 8,000 درهم، كتبقى لك ديما واحد 2000 درهم ولا 3000 درهم في الطابلة، فهمتي؟ كتهبط تقدا عاوتاني وكتجي كتحط عليها ديك السلعة كتبقى غادي هكا. يعني نادرا فاش تجيب شي سلعة وتبيعها كاملة، الا كنت باغي تبيع وتشري في الجملة. اما في التسقيط راه ما عمرك غادي تبيعها كاملة، ديما السلعة كتبقى عندك، ديما السلعة كتبقى عندك وكتبقى دايرة هكا. ونتمنى من الله الخوت، مرة كنبغي يعني نحطو هاد الفيديوهات هكا يعني للتوضيح، باش بنادم تعرف شنو كاين، حيت بزاف الناس يعني باغيين يدخلوا لهاد المجال وعاجبهم هاد المجال. كاين اللي يعني هذا قبل ما يكون مهنة راه هواية، يعني هاد الدومين ديال الجوطية واللبس والبياس، وكاين اللي مدقوقة فيه الشوكة ديال هادشي هذا. يعني البنادم كتعجبو، كاين اللي كيعجبو هاد المجال هذا تيبغي يمشي فيه بعيد. ونتمنوا من الله يعني بنادم الا بغى يمشي في هذا المجال هذا الله يسهل على الجميع. غير هو بنادم كل مرة يبدا شوية بشوية، وضروري من المغامرة، ولا ما كان الزعامة راه ما غاديش تزيد لقدام. المهم نتمنى يعني نكون فدتكم بهذا الفيديو هذا بهذه المعلومات هذه، والسلام عليكم ورحمة الله.